أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ما شاء الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا محمد والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله.
يبتغون فضلا من الله ورضوانا فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الضراع ليغيظ بهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا منهم
سبحانك الله